عليكم أعزائي المشاهدين، معكم إبراهيم من قناة إبراهيم Game Over، ومعي صديقي ايش اسمه إبراهيم من قناة إبراهيم من قناة مستر سلاش. كيفك يا إبراهيم؟ أهلين إبراهيم، والله انتنا إبراهيم هاي ما بتزبط. واليوم بدينا عالم جديد طبعا، ونغير نرجع الوضع مثل ما كان. أنا رجعت أمر إبراهيم لأنه ما عنده خبرة. هذا الخروف لإلي. يلا يا إبراهيم شو ما بدك. طبعا بدنا نبلش تجميع خشب و كأنه رسمنونا في مكان فيه كتير خشب كأنه. بس دقيقة. طبعا يا شباب رح نغير العالم، رح نغير العالم back يا شباب. بعد ما رجعنا back رجعنا غيرنا العالم طبعا لانه ذاك كان صغير كتير. طبعا هلا بننزل وي وبنبدا تجميع خشب. ابراهيم لا تبعد عني. انا عندي حال، يا انت بتقتل حتى تجيب اكل يا بتجمع خشب، اختار. انا بروح بقتل وتجمع خشب لاثنيننا، لا تبخل. اذا بدك اعطيك اكل بتعطيني خشب. اتفقنا؟ اتفقنا. يلا يلا يلا، بس اعطيني شوي خشبتين ثلاثة مشان اسوي سيف. سوي لي سيف بمعيتك. يا قبل ما يروح الخروف ما ضل لنا غيره. وينك؟ هاي والله وين انا؟ هاي انا قدامك. هاي عرفت شفتي شفتي مسك. يلا ابشر. طبعا لا تضوع عني مشان ما شو هالطريقة؟ شو؟ إذا قطعت خشبة من تحت ايه بهروا، أوقات بهروا كل الخشب من تحت. طبعا هالطريقة مو على طول بتنجح. يمكن نبدأ هاي السلسلة سلسلة السلسلة سلسلة. طنش طنش طنشنا غلس. طبعا هالسلسلة راح تكون يعني كل يوم عطل، يعني احيانا يمكن حتى كل يوم. بنشوف اذا راح نحسن ننزلها كل يوم عطل، بس ما بظن هالشي. كم جمعت خشب يا ابراهيم؟ 10 بس، غير اللي محللون. انا جمعت كثير اكلها، بس مو كثير كثير، عم امزح يعني. ولقيت كهف هون، سوي لي pickaxe بمعيتك اذا ما عندك خشب مشان انزل شوي، بلكي بنلاقي احسن. وينك حتى اجيك اجمع اشياء؟ عم اقتل خواريف مشان الصوف. صار ما وينك انت؟ انا عم ادور عليك. انا هون اكيد ما رحت. جمع قد ما بتحسن 6 خرفان. شباك اليوم يا ابراهيم كانك معصلج بالحكي. ايه والله. وينك؟ انا عم دور عليك على فكرة. انا اللي عم ادور عليك. انت بس وين؟ انت ما شايفني؟ هاي انت، لا مو انت، هذا هاي بقرة. يعني قصدك انا لا بقرة؟ اعوذ بالله. انا محل ما اول ما رسبنا. بعيدة هالمنطقة. طبعا اليوم بس هيك راح نستكشف العالم، وبناء البيت راح يكون، هاي لقيتك، وبناء البيت راح يكون في الفيديو الجاي. طبعا يلا سويلي، ما سويت لي pickaxe. انا صار معي شي 10 صف مشان تخوت. وينك؟ هاي انا. خليك هون هون هون، احفظ مطرحك، خلي ال crafting مطرحك عشان ارجع له وقت جاي معك. يلا هلا بورجيك هوك. هلا في جوا biome. هلا انت وراي؟ ايه. هلا شفت كيف كنت حوقع فيه من ذاك، كنت متت، والاكل كله معي الي ولا الي ولا ابراهيم. بس في حديد، في حديد. بعرف، بس خلينا نفوت على الكهف احسن. انا هون في هذا الكهف. انا راح اسوي درج. هذا الكهف فيه اكثر من حديد، يعني احسن لك تجي لهون. بس اعطيني شوية خشب لانه بدي pickaxe حجر. راح احلل 21. انا شايفك وينك. طبعا شو رأيك هلا نسوي بيت مؤقت في كهف؟ لا، شو الكهف يا زلمة؟ انت بس اعطيني كم عودة. هات سعيدان. شكرا، بس رح يخلص، رح نموت على فكرة من جوا. انا بعدني مفلل الجوع. بدري لا يمكن، بس استني، انا بس رح سوي فرن. سوي انت معي فرن، سوي انت الفرن، انا رح سوي، انزل اشوف الحديد ودغري لانه انا معي اكل كتير. بس بنتقاسم وما بتبخل علي. بعد. يلا طبعا رح نسوي الاغراض ونرجع لكم. back يا شباب، بعد back. طبعا سوينا اكل وجبنا اغراض من حجر. طبعا ويلا نازلين على الكهف. بس طبعا امسك سو، اعطيني شوية خشب. على فكرة انا ما شايف شي. خل مشان اسوي. كم اعطيتني؟ ايه بدي اسوي. تفضل. ها؟ اخذته؟ سرير؟ ايه. ايه. حطه. يلا يا شباب. راح يصير الصبح. خذ التخت. كيف لهيك نايمين نحن؟ شو عرفني؟ انتبه لهون. خد انت جمع شوية فحم مشان نسوي شموع. انا راح اجيبها. معي فحمتين انا. بجمع فيه هون. جبت 8 شموع. ولي جاني زومبي من اولته قتلته. طب انت كم عندك اكل؟ معي شي 3 4. في هنيك لافا. يسعد الله، معناته حد اللافا. في diamond. لا، ما عندنا فوق عمق ال diamond، عندنا ما نزلنا ولا حبة تحت الأرض. طبعا ورأيت iron كتير وما راح أعطي منه لحدا. كنت عشان رح وينك انت؟ تعا حاطط لك شمعة، تاخذ لك 7 شموع على الأقلية. يلا دقيقة، ها صار معي شي 15 iron. بدك نصي؟ ايه. ما في. ماشي. لا والله ما ببخل عليك لأنك ساعدت. خلاص هلا بعطيك شو ما جمعت النص لإلك. أنا معي هلا 17 على التمام. أنا راح أجمع الكهف. وأنا راح أجيب ال iron ونصه لإلك. نص شو بلاقي لإبراهيم. طبعا شو رأيكم اسمي حالي غير ابراهيم؟ لانه هيك رح نتخربط بين ابراهيم ابراهيم. اعطيني شمورة انزل. معك ال crafting؟ ما معي شي. ما معي انا ال crafting. انا اخذتها يا الشموع اللي محطوطة. معك ال crafting؟ لا والله مو معي. شوف اتأكد. لا والله بس راح اسوي وحدة. بدك وحدة؟ دقيتك. تعال امسك، حطيت لك اياها. اصنع فيها شموع والحقني لتحت. يلا ماما طشي. دقيقة لنسوي الشموع. اعطيني شو ما، يلا بسرعة. ها 9. 29. ايه. ها شكرا. وانا معي هلا 25 iron. طبعا يعني إله هو اقل مني لانه انا العب جنبه. لا طبعا لانه هو العدد فردي، مو صح يا ابراهيم؟ ايه. انا ما بخلان. مين مين هون مكسر؟ كأنه عم نلف في حالنا في هالكهف، لانه هلا طلعت من هون ورجعت، رجعت لفيت وهي انت. كأنه عم نلف في حالنا. بكره المي. شايف؟ إيه خلص حط لها block ونزلها. طبعا انا رح فوت لهون، خايف يطلع لي شي وحش هلا. وبعدين انا ما في تعا شوف يا ابراهيم، تعا تعا شوف. وينك؟ هاي انا هون، ما شايف اسمي؟ لا. هاي انا، تعال رح اجيك، شايفك انا. مرحبا، الحقني بسرعة يلا. راح نشوف شاف عبد القادر، ايش اسمه؟ ابراهيم، ونرجع شوف لكم. طيب شو رايك اغير اسمي؟ شو رايك شو اسوي اسمي؟ راح اسمي حالي محمد. شو رايكم يا شباب؟ لانه ما بصير ابراهيم اثنين. شو هاد؟ راح نسمي، انا راح اصير اسمي محمد، بس طبعا في فيديوهاتي بقول ابراهيم، بس في هاي السلسلة اسمي شو؟ محمد. حفظت يا ابراهيم؟ ايه. عشان ما نتخربط. طبعا نشوف هلا راح نرجع، راح هون نهاية الفيديو يا شباب. انا الي شو اسمه الخاتمة، ولهون وصلنا نهاية الفيديو. اتمنى ضغط ال like. وقف وقف دقيقة. شو؟ خلينا نلبس الدروع اول شي. دروع؟ ايه نحرق الدروع. ليش انت جبت دروع؟ انا جبت 4، يعني بيصير شي رجل او راس. لا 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 لا، ما بصير، ما بصير، مو في هالحلقة. ولهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى ضغط like و subscribe، وقناة صديقي ابراهيم راح تلاقوها في الوصف، شيكوا عليه. وقناة مستر سلاش في الوصف تبعي. مع السلامة.